السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours تجيكم باقوى العروض، حاجة اللي تهم العريس تاعنا، حاجة اللي تهم المجتمع الجزائري. مرحبا بكم، كثر خيركم اللي كما يقولوا اللي راكم تابونيو معنا، اللي راكم ديروا لنا في ال j'aime. Toujours les commentaires تاعكم رانا نقراوهم بعين الاعتبار، سمح بيقول رانا شفناهم كاع يتيك، ورانا نسيو كيف نوصلوا ال message ولا رانا نوصلوا الرسالة les clients تاعنا. كل حاجة اللي تهمك ولا اللي تحوس عليها اتصل، ما تجيش توصل عندك للدار، خلص دارك، راك في محلات اثاث الثقة. اثاث الثقة اليوم راهي جبت لكم chambre nouveau، حاجة جديدة ما شاء الله، كما يقول لك حاجة اللي راهي دخلت اليوم، حاجة اللي كما يقول لك فيها quatre portes le bois rouge، حاجة ما شاء الله la finition تاعها style اللي ما يعرفش يقول لك la chambre hôtel. ال chambre هذه اللي درناها nouveau modèle، حاب يقول حاجة اللي عالية على الارض. نبدا لكم من تحتها، حاجة اللي كما يقول لك تهمكم، عالية على الارض ب les pieds، مخدومة ما شاء الله la finition. الباب تاعها اللي درناه très simple، ودرنا لكم design هنا في ال milieu تاعها، حاب يقول شبكة خدمناها، والداخل بال miroir fumé. درنا لكم هنايا des bandes en bois. نولي لهنا نروحو ال côté droite تاعها، côté droite تاعها اللي مخدوم bien fini، la finition derrière تاعها bien fini كيما راح تشوف طاجيره، راح تشوف derrière تاعها. خدمنا هنايا séparation بال multiple، حاجة في الخشين ما شاء الله، فيها ربع دفات، ربع طاجيرات، ترفد القش كما يقولوا كيما تحب تستفها. نولي لهنايا لل milieu تاعها، ال milieu تاعها اللي درنا لكم deux miroirs fumés، ودرنا لكم design هنايا يشبه la chambre، design يشبه la chambre كي جات سيفلي. هاي la finition تاعها، عندكم هنايا زوج وين يعلقوا dressing، وين تعلق المراة وين يعلق الراجل، مع toujours عندكم دفة هنا، دفة هنا، ودفه من الفوق. Toujours قلنا لكم séparation تاعها بال multiple. نولي ال côté gauche، côté gauche تاعها toujours bien fini، la chambre حاجة bien finie، ربع دفات، وعندكم هنا la finition toujours حاجة خشينه. نقول لكم على ال métrage تاعها، ال métrage تاعها اللي فيه 2 متر 60، 2 متر و60، والعلو تاعها اللي فيه متر 2 متر 17، حنا نقولوا 15 17، 2 متر 17. La finition تاع la chambre هاي قدامكم، حاجة اللي تهمكم، قلنا لكم toujours عالية على الارض. Le lit تاعها، le lit تاعها اللي كيما نقولوا فخامة، le lit تاعها اللي خدمناه بال capitonnage في ال gris، ضربنا لكم هذه الخطرة ال marron بال gris، ودرنا لكم design بال miroir fumé bien sûr باش تجي copier-coller مع les tables de nuit و la coiffeuse و la garde-robe. خدمناها كامل بال bois rouge encadrement، حاجة خشينه الله يبارك، في حاجة في الثقيل. Toujours الشبكة باش نعطيكم ال design تاع la garde-robe و les tables de nuit، دوك نوريهم لكم la coiffeuse. Le lit تاعها اللي فيه متر و60 على متر و90، هاو l'avant تاعها جاي كامل en bois، حاب يقول fermé. La chambre هذه اللي خدمنا لكم toujours سيفلي. La chambre هذه كيما تشوفها في الخزانة، راح تشوفها في ال lit تاعك، وراح تشوفها دوكا في la coiffeuse ديالك. نروحوا les tables de nuit، les tables de nuit تاعنا اللي ها قدامك، درنا لكم قاعدة زجاجيه من الفوق اللي فيهم 45 ماشي 50 تاع ضيق، 45. هاي ليك la finition، la finition مخدومة كامل داخل كيما كنتو تشوفوا la finition، la couleur تاع اللي جاية داخل القاع، داخل la garde-robe، حاب يقول طاجيرات ولا derrière تاع la garde-robe، وخدمناها من تحت عالية، المراة تقدر تسيق à l'aise. نروحوا la coiffeuse، la coiffeuse اللي جات ثاني ما شاء الله فخمة فخمة بزاف. La coiffeuse تاعها اللي خدمناها toujours قلنا لكم كيما la garde-robe بان سيفلي، قاعدة زجاجيه من الفوق، ثلاث قاعدات زجاجيه من الفوق. عندك la finition هاي قدامك، la finition هي اللي تبيع روحها la chambre، السومه تاعها toujours دوك نعطيكم في اخر المشهد، حاب يقول في اخر الفيديو. عندنا هنا trois tiroirs، زوج les tiroirs، حاجة كما يقول لك غامقه. وعندكم هنا table de maquillage، حاب يقول لك هذا تاع الماكياج. عندكم هنا قجر تاع ماكياج. نولي لتحت، toujours عندنا ثاني la finition ما شاء الله. كون نعودو نحسبو فيها خمسة وخدمنا لكم style bureau. حاب يقول le pouf يقدر يدخل للداخل عادي جدا. la chambre هذه لي toujours عالية من تحتها، la coiffeuse ديالها كيما راح تشوفها في les tables de nuit، في la coiffeuse ولا في ال garde-robe. la chambre هذه اللي راح ن proposer لكم السومه تاعها 15 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. ما تشقاش، حنايا ما نسكروش على 3، في قليعه رانا نسكرو على 8. نتوما اتصلوا توصل عندكم السلعة كل وقت، عيطوا لنا صباح عشية رانا نجيبوها لكم كل وقت. واش راح نقول لكم في الاخير؟ la chambre راهي قدامكم تشوفوها ما شاء الله. هاي la chambre قدامكم ما شاء الله bien finie، 15 مليون و800. Le pack toujours pack راهو ب 3 مليون. matelas D25 premier choix، 12 سنة garantie، جهة تاع الشتاء، جهة تاع الصيف، orthopédique، semi-coffré ما شاء الله، مخدوم كامل en bois. بوف تاع ريش تاع عروسه، toujours كرسي تاع العروسة، porte-manteau في اللوح، زوج مخايط ومسند باللاواط. كي تحبوا تتصلوا بينا رانا نقول لكم عندنا الفيسبوك باش تابونيو معانا وديروا ال j'aime، ولا اليوتيوب، ولا عيطونا عبر الفايبر. خاوتنا كيما قلنا لكم اللي حاب يدي pack D30، D30 هذا رانا درنا له ب 3 مليون 500. Toujours matelas D30 premier choix، semi-coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايط ومسند. في الاخر واش نقول لكم، شرفنا باش ورينا لكم هذه التحفة اللي toujours من صنع ايادي جزائرية، من صنع القليعه، toujours ولاية تيبازا. نحن الاصل والباقي تقليد. واش نقول لكم في الاخر، بارك الله فيكم وكثرونا من ال j'aime، اتصلوا بينا، ابونيو معنا. حنا ماذا بينا ال message يلحق كل دار في 48 ولاية. حب يقول اي عريس وين تحصل راك في محلات اثاث الثقة، نوصل لكم الحاجة كما يقول لك الامانة لداركم، كما يقول لك تقنع بها وتخلصي داركم. واخر كلام، سلام.